سلام البنات، مرحبا بكم في cuisine ام ردينة مرة أخرى. اليوم البنات أنا جيت نفكركم برك، يعني إلا كان نسيتو شي الحاجة اللي نسيتوها بالك أنا نفكركم فيها. عندي اليوم قضيان تاع شهر رمضان بإذن الله، كملت يعني اليوم كملت بإذن الله الحاجة الأخيرة. نبداو. البارح رحت قضيت شوية، واليوم الصباح صبحت قلت والله نسال حباباتي باش ن partager معكم هذا الفيديو. هنا عندي شريت زبيب، شوفوا البنات كيفاه خشين، شفتوا الزبيب هذا شوي خشين. هي عندي انايا شوي زبيب، ها هوك هذا خير من هذا، هذا راهو خير من هذا، هذا غالي على هذا. هذا ال morceau هذا بالك 100,000، طريف هذا كان سلكته ب100. شوفوا هذا الفرق وشوفوا هذا. احنا يعني من الناس اللي نحبوا الرقيق خير، يعني نقية من بعد ونعدلو ونسوموه باش نحطو في المسفوف. راهي 30 يوم ب30 برمة تاع مسفوف. هاك احنا هنا من عشاق المسفوف، لازم نديرو الزبيب. واللي حبت ن partager معاها المسفوف تقول لي برك نهار اللي نطيبو، بربي ان شاء الله ن partager معاكم. هنايا 830 غرام، ماهيش كيلو. الكيلو تاعو كان يدير 120، شريت ب99,000. هذا واش عطاني. عندي لهنا شوفوا البنات، والله كلش غالي، كلش طالع في السماء، والله كلش يا حليل. هنا يعني حبيت ندير كوكتيل برك نهار رمضان، دخلة تاع رمضان باذن الله. هنا شوفوا même pas 250 grammes، même pas. شوفوا قداه، شوفوا الكيلو تاعو قداه كان يدير. يعني رانا في وقت والله لا اله الا الله محمد رسول الله، يا حليل والله يا حليل. هذه العينية البنات انا جبتها l'importation، هي كاينه تاع ال local دير 180، mais ما تشبهش، والله ما تشبه. ben je préfère نشري حاجة مليحة نوكل وليداتي حاجة مليحة خير من اللي نشري حاجة اللي بالك تحطيها في المرقه تحرحر. هذا ما كان. هنا البنات الجوز، الجوز يعني تخيري تهزي بيدك، ماشي هو اللي يخير لك. هنا الجوز كان مكاسي، ها كما راكم تشوفوا، كاين اللي مجمول فيه وكاين اللي ماشي مجمول. يدير 138 الكيلو تاعو، جبت 100 124. تما هزيت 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 حتى وزن لي الكاسي. هنا الكاوكاو كان يدير بالك 55، هذا المقشر، ها هي المقشر يدير 55. انا جبت كتر على كيلو، قريب 2 كيلو، جاتني ب95، هي كيلو و700. هذا الكاوكاو نحمصو ونسحقوه ان شاء الله في رمضان باذن الله. عندي لهنا اللوز، اللوز الثاني كان يدير 158، جبت قريب كيلو 900. تما انا كي نحط ما نقدرش نوزن بيدي حتى يوزن لي هو هاكا. هو déjà كان عندي من قبل، puisque نسحقوه الجوز، ما الجوز فيه ويقعد لي نهار خلاف معليش. شوفوا هذا خير من هذا. الجوز ديال البنات والشهب خير من ال foncé، يعني على حسب تجاربنا وحسب ما هزينا من امهاتنا، او الشهب خير على ال foncé. ال foncé قادر مدغول، قادر غاف، قادر ما نعرف. المهم يقول لك الشهب هذا خير على ال foncé. هذه للنصيحه برك. عندي تاني لهنايا اللوز، puisque حنا لهنا ما نشتيو المكسرات نحبهم انايا في الدار. وشريت الزهر، الورد، الماء ورد باش نديرو المحلبي. مازال وقت التقطار، على هذيك شريت هادو تاع القرع. كنا لقيت المقطر كون شريت المقطر خير. والما la marque هذه la meilleure، الله يبارك ما شاء الله، يعني فيها ولا في الخل ولا في اي حاجة، اي خل البلاد هذا ما شاء الله قسنطيني. هذه هي. وعندي لهنا البنات لفاوي، لفاوي كما تشوفوا هذا تاع الجاري، لفاوي هذا تاع الجاري راهو كون نحل الباطا يعني واحد الرائحة، واحد الرائحة يعني ما حملتش ودرت به البارح العشاء، يهبل يهبل. لا اله الا الله محمد رسول الله. كما قلنا يا البنات عندي لهنا تاني توابل، شوي توابل. ما. بالكم كي نشمهم حارين، الله يبارك. هذه اللي هنا عندي اسمها الكزبر، هذا الكزبر المرحي، الكزبر المرحي. شوفوا قداه الكيلو تاعو، انا جبت ب37، جبت ب24، تما طاحت لي 370 غرام. عندي لهنا ال crème chantilly، ال poudre chantilly ماشي الكريم، انا ندوب les sachets باش ما تسيحليش. عندي لهنا شريت ب50,000، هي دير 77 الكيلو، شريت انا اكثر على نص كيلو. لهنا قلت له يعطيني غير قلت له زعما عطيني ب80,000 شوية لوز مرحي باش ندير شوية شباح. خلصت لي تاع الاول. اللي تحب الطريقة تروح للقناة نتاعي، اني درت عام الاول ودرت ولا عام الاول تاني، تماني كل عام نخدم الشباح، شباح الصفراء راهي يعني وصفه تقليدية لازم تتحط، يعني واللي كل ما مقدور يقدروا تتحط ان شاء الله في كل طابله قسنطينيه ولا جزائرية. شريت هنا الحمار تاعهم، شوفوا البنات يهبل يهبل، ياي والريحه تاعو تهبل. شريت انا قلت له ب20,000 زعما، عطاني 19 ونص و8، قولوا 20، ها هو 250 غرام قريب تقريبا. يهبل، شوفوا كي القطيفه، حنا نقولوا له كي القطيفه. هذه اللي هنا البنات الكروية، كروية للحريره ان شاء الله، puisque راح ان شاء الله باذن الله، باذن الله لحيانا ربي ان شاء الله رمضان، ما تدريش ما على بالناش نحيا ولا نموتوا، العلم بيد الله. نديرو ان شاء الله، حابة ندير تسمى مرة بمره، مرة حريره ومرة الجاري تاعنا تاع قسنطينه. وبربي ان شاء الله نشارك معاكم الوصفات الا حيانا ربي. هذا ما نقول لكم. حبابي هنا déjà طيبت وخلصت العسل. الناس اللي مهتمين شوفوا عم بالكم والله العظيم عنده قريب اكثر على سمانه ستار ملي درته، والله ما سكر ما راح ما جا. ها والله يبارك. الوصفة تاعي المعتمدة وراكم تلقاوها في القناة. ها والله يبارك، عسل عسل، ها عسل ما شاء الله. ها يعني اللي مهتمة، ما قعدتش برك باش نصورو، والله ما قعدت هذاك النهار، يد في النفيض ويد في الطياب ويد مع هذا وهذا، لازم ما تستهزيش عليه، هذا لازم تبقاي تحركي فيه ما تستهزيش عليه. على هذيك والله ما قدرت نصور. تلقاوه ان شاء الله في القناة نتاعي، روحوا للفيديوهات القدم، ماشي تاع القدم، تاع عام الاول، اني صورته مع حبابي. هذا هو، شوفوا ما سكر لي ما راح ما جا. هذه هي تحتاجوه ان شاء الله في رمضان، نديرو الصامصه، نديرو بوراك الرنه، نديرو حوايج اللي نسهروا بهم ان شاء الله. هذه هي، وتسحقي حتى العيد ان شاء الله لحيانا ربي، ديروا به البقلاوه، ديروا به قدام حاجة. هذا هو البنات، يعني اني نصحت بناتي ونصحت ان شاء الله وفكرت خواتاتي، على بالي خواتاتي الله الله ام حرات الحراير. البنات يعني نداء برك، مريومه ان شاء الله تكون بخير وعلى خير يا مريومتي، وطلي علينا يا مريومه. والله توحشتها وتوحشت كلامها الزين يا العزيزة تاعي. والناس اللي تقول لي يا اختك ولا اختي في الله، والله ما نعرفها وما نعرف حتى وجهها كيفاه، بصح والله اختي في الله ونحبها نحبها نحبها، ما تصوروش. on dirait كي تهدر on dirait قدامي، والله on dirait قدامي. نتمنى تكون بخير. وقالت لي دوك الايام باللي راهي مريضه، ان شاء الله تكون بخير وعلى خير، والحلاوه هذه ان شاء الله في خاطرها، ان شاء الله تكون ايامها زينة وربي يهنيها ان شاء الله، ويهني جميع خواتاتي اللي نعرفهم كامل كيما راكم. ربي يدخل علينا ان شاء الله رمضان بالهنا والصحة والتيسير. ربي يعيش وليداتكم، اللي متمني حاجة في قلبه ربي ينولها له. هذا ما كان حبابي، وان شاء الله تكونوا كامل بخير. نخليكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم من cuisine ام رودينا. نحبكم اخواتاتي، والله نحبكم في الله، صح والله احبكم في الله جميعا. الى اللقاء احبابي، bye bye.